بارطاجيو معنا ال live نوريوهم لكم. كاين من 10 ملايين و300 الف وطلع. عندنا ال parure الاول ها هو يدير 10 ملايين و300، وجبنا les bagues de fiançailles خفاف تاع 2 ملايين و400. تدي parure ب10 ملايين و300 وتزيد معاه، وعليكم السلام ورحمة الله، bague de fiançailles ب2 ملايين ونص، يسقام لك 10 ملايين و300 وزيد له bague de fiançailles ب2 ملايين و400، 12 مليون و700 الف. هاولي يدير 10 ملايين و300، فيه السلسلة وفيه المناقش وفيه ال gourmette. وعندنا ال parure هذا يدير 12 مليون و800 الف، 12 مليون و800. ها شديها شديها. عليكم السلام ورحمة الله. عندنا هذا يدير 11 مليون و900. 13 مليون يحبوا يشوفوا ما يقدروا. 11 مليون و900، زيد له bague de fiançailles 2 ملايين و400، يسقام لك même pas 14 مليون. اني لقط اني قريب نوصل. واش قلنا لكم؟ قلنا لكم كاين هذا في الخفيف، وكاين هذا، الو، السلام عليكم. وكاين يا ستي احمد. ايه انا عم. وكاين هذا ودخل على كل صوم. دخل في ال Cartier. خليها. في ال Cartier كان دخل ها. دايرين الصوم ولا دايرين؟ سلسلة بالمناقش وال gourmette تاعها. والله ما حاجة شابة ما شاء الله. بزاف. خاصني des bracelets تاع 10 ولا 11 مليون. كاين اختي، مرحبا بك. كاين des bracelets، ها كاين في ال pistache هذا يدير مليون 900. هذا فيه 11 غرام وواحد، ها يدير واحد 10 ملايين وحاجة. ها عنده الخاتم تاعو. انا عنده. شنو هو؟ عندنا les cordons في l'affaire. كاين. pendentif في l'affaire، هذا في l'affaire، هذا في local، هذا في l'importation. ها سوما affaire تاع الطاليان. السوم مازال ما درناهاش. عندنا هذه المسكية فيها 22 غرام ومعاه 850 ألف للجرام، جديد غير مستعمل. ها جديد غير مستعمل، فيها 22 غرام وثلاثة. عندك سلسلة. آه. دائما هذا 4 ملايين عندي نمشي سلسلة نروح. ايه. 850 ألف للجرام. اللي عندها cordon حبة تديرها، هاي حاجة شابة وثقيلة ثقيلة الله يبارك وتعمر العين. مسكية. عندنا هادو في l'affaire، عندنا هذه السلسلة بها بالمناقش، ما فيهاش برك ال gourmette، سوما affaire هذا très bon prix انا دايرين لها. مرحبا بكم خوتنا، المحل تاعنا متواجد في ولاية البوليده، دائرة ولاد العلايق. مرحبا بكم. دخلونا الخواتم هادو تاع ال filet، موديل شباب بزاف ويتمشى حاله ما شاء الله. شوف كيفاش دايرين، كاين في الشكل هذا ذهب صافية ما فيهمش les pierres. علاه ما ديروش livraison؟ Livraison ما نديروهاش parce que ملي قلع confinement هذا ما درناش livraison وما نقدروش نديرو ولايات بعاد، نديرو غير هنايا في الوسط. يروحوا يروحوا. كاين هذا الموديل فيها من جرام هذه. وكاين هذا الموديل، فيهم بزاف بزاف اشكال بزاف وشابين massif، تلبسوهم حتى كل يوم، يعمروا اليد، تقدروا تلبسوهم حتى كل يوم. ها يديروا 3، 3 و200 حتى ال 38 يديروا. ها شو هذا شحال شباب، لبستو شابه ها. الله يسلمك، ان شاء الله على الله اذا كانت من المكتوب كما يقولوا. ان شاء الله يا رب. مرحبا بكم خاوتنا وبارطاجيو معنا ال live هذا، والمسابقة لازم تبارطاجيو لنا بزاف les lives تاوعنا والمنشورات تاوعنا باش ندخلوكم في المسابقة. كما ذكرناكم بلي راح تكون دراهم هذه الخطرة، نمدو عندنا هذه ال gourmette الثاني في l'affaire، هاهي فيها شحال فيها؟ فيها 6 غرامات ونص، ها فيها 6 غرامات ونص ب840 الف للجرام. ها. شابه ما شاء الله، ماشي غالية بزاف. عندنا هذه في l'affaire تريس. ها شنو؟ ها روحوا تجري الكوبانيه. تريقليها. ايه ها عندنا هذه في الطليان ثاني في affaire gourmette. ها نتكلموا على الدستور. سومتها affaire ثاني. ودوك شوية نحط لكم التصاور تاع السلعة اللي دخلت جديدة. ولا انا كي قلت احنا اللي تريقي وين عطيهم. النرجسية شو تحب. دوك شوية نحط لكم تصاور، عندنا بزاف ما حطيناش لي ظروف. ورينا خويا تاع 15 مليون كاين. خويا مرحبا بك، المحل تاعنا متواجد في ولاية البوليده دائرة في دارلاك. جوز لعندنا مرحبا بك نوري لك. كاش cordon في l'affaire خويا؟ لا لا ما كاش، كاين واحد صغير ما كاش خشين اللي كي تحوسي عليه مريم ما كاش. الرحمن ربي يوفقكم ان شاء الله، ربي يحفظك. بارك الله اخي. كاين توصيل، انا متابعه وفي لكم توصيل ولاية الاغر ما كاين يا اختي. Alger ولا حاجة قريبه هنا نبحثوا لك ماشي مشكل. S'il vous plaît ورينا مسكيات. مسكيات وريت déjà واحد سمانه يدخلوا هذوك تاع 4 ملايين 5 ملايين 6 ملايين. وشنو ولاية البوليده المحل تاعنا. مسكيات كذايا نجيبوكم ان شاء الله فيها خير. Les parures سلام شيخ بس لي في الزجاج مورايا كاين مرحبا بكم. ما نقدروش نوريو لكم كلش خاوتي. هادو مالي تريو يديروا 3 ملايين ونص، 3 و400، 4 و200، صديقة على حساب الميزان. هاهم حاجة شابة وذهب صافي، ما فيهم لا les pierres لا والو. كاين هذا شحال يدير 4 ملايين ونص هذا. ها فيهم مناقش وفيهم خاتم وفيهم pendentif. ها زيدي لهم une chaîne صغيرة تاع 1.5 مليون ولا 1.7 مليون يولي عندك شغل تريو في الشباب. جبنا لكم المناقش هذو اللي وصيتونا عليهم بزاف بزاف. ها هذو في شغل ورده ولا ها هم شابين هذو. كاين هكذا فيهم بزاف les modèles. مش عارف لام يبانو هكايا في ال live. كاين هذو يديروا شو من 1.4 مليون حتى ل2 ملايين. ها هذو تاع الهلال شابين، هذو تاع الهلال. كاين ثاني l'infinité، كاين الورده، كاين تاع التاج، كاين هكذا، كاين هكذا. يديروا من 1.4 مليون 1.5 مليون وطلع. اللي يحب يدير cadeau تاع anniversaire المرا تاعو ولا ماشي حاجة غالية، يفرحها بحاجة تاع ذهب، والذهب يولي ليك خويا ولا اختي، تخبيه دراهمك مخبيين. هذو تاع التاج كينغ، كل واحد واش يعيط لهم سميهم ما شئت. يديروا من 1.4 مليون، من 1.4 مليون، 1.5 مليون، 1.6 مليون، 1.7 مليون، 1.8 مليون. مرحبا بكم خاوتنا. هذه gourmette في الخفيف دير 38 تاع les bibelots، كل واحد واش يسميها. هاهي ماشي غالية، تتلبس في المناسبات، ماشي تاع دايما، ما تصلحش كل يوم parce que ماشي صحيح. وكاينه هذه في الذهب الايطالي، هذه برتشو، هذه في local، هذه في local شوية ثقيلة، pendentif تاعها ثقال. ها فيها beaucoup de choses. مرحبا بكم خاوتنا، ونذكركم برقم الهاتف تاعنا 06 74 65 50 19، والرقم الثاني 06 07 77 42 34 11. اي واحد intéressé باي حاجة يبعث لنا في الفايبر ونريبونديو له خاوتي خياتي. والاسعار عندنا جد جد متنافسه وتنافسيه، ومرحبا بكم. ونطلب منكم تبارطاجيو لنا ال live هذا ال maximum. عندك فيس بيغاري كاين les bagues fiançailles. مرحبا بكم خاوتنا، نطلب منكم تبارطاجيو وكملوا تابعونا وبقاو اوفياء للصفحه تاعنا. وراح نديرو لكم كاين بزاف des surprises رانا مخبينهم لكم ان شاء الله في الايام المقبلة. رانا مع واحد الريغلي في واحد صوالح برك، ونعاودو نولوا بقوة ان شاء الله. والمحل زيد نذكركم بالمحل باللي متواجد في ولاية البوليده دائرة ود العلايق. كي توصل وداع عليك عيط لنا في رقم الهاتف تاعنا 06 74 65 50 19 ونوجهوك للمحل، ومرحبا بكم كامل وبارك الله فيكم والسلام عليكم.